おはよう皆さん. هو هيك يحكي. شلونكم، شخباركم؟ طبعا هاي بنت خالتي، طبعا انا هي يويو صاحبة هاي القناة، وش اسمه بصوت الحقيقي ظهرت بدون اي مؤثرات. طبعا يعني شوي غسل صوتي بس شوي، بس انا شوي مريضة. كورونا، كنا جماعة كورونا. لا شنو كورونا، نشأة عادية، هي قحة عادية. يلا طبعا اليوم الفيديو راح اشوفكم الهدايا اللي وصلتني من اقاربي، من قرايبي، راح اشوف لكم اياها، راح افتحها وياكم. unboxing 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 شلون تنقال؟ ما ادري. او في اسالك. اسالك يلا. طبعا اليوم اني هاي بنت خالتي واختي، اختي تصور. انا اسمي ادري تصويرها ما ادري شلون، بس عادي. انا اسمي فوفو. طبعا كنا بيت هوك ورحنا المكان وعجبني اشتري لها، لانه هي دائما بعيد ميلادي جابت لي هدايا، وانا من بعيد ميلادها نسيت اجيب لها هدايا، فجبت لها هاي الاشياء. okay. اول شيء هذا الطاق بدولار. الدولار انت تعرفين الدولار ايش قد يساوي؟ 1500 تقريبا. اي هذا الدولار. اي هذا طاق يجنن ذي كريستال. شوفوا انا كل شيء اعجبني، انا احب الكريستال هواي. كريستال مو حقيقي، كريستال. كريستال شنو كريستال؟ كريستال. تحكي مثل اوادم. وهذا التنت. وهذا التنت طبعا هذا التنت شو يسموه هذا؟ gloss. gloss ما gloss شنو gloss؟ تنت. زين هذا التنت هسه احكي عدل. استغفر الله، تعليقات كلها على حكي. طبعا صح ما ينشاف بس شوي بلمعة. حلو يعني بيه لمعة، انا شفته بيه نجوم. طبعا مسلكينا النجوم هي ما تطلع بس يجي. اي حلوة بس يجنن والله، عجبني الصراحة. وهذا هو سوار حرفي جابت لي خالتي، يجنن كلش كلش عجبني الصراحة. ايه نسينا نقول هذاك البيت دولار. هو صدق بدولار؟ لا والله انا ما اعرف الاسعار الصراحة، من كيفنا دا نحكي. وهاي هي تراتشي. دوري انا اسوي الطين علاقة. هاي هي العلاقة. طبعا هاي كلش عجبتني، اشتريت منها دولار، كلش حلوة. cool على قولتكم. cool cringe. هم اجونا جماعة ال cool cringe. والله حلوة تجنن. وهاي شو اسمه؟ ام النمر. ليش ام النمر؟ ليش ام النمر؟ هذا حلو والله. اعذروني على سخافتي بس انا اضحك على كل شيء اسوي. هاي هي تجنن يعني صراحة عجبتني، انا اكثر شيء هاي عجبتني. هذا ليش هاي بدولارين والله هياته مكتوب. هاي الوحيدة المكتوب عليها. على كيف نسيت محاسن. هاي بدولار. هاي ميدالية بحرفي راح احطها على جنطتي. وجينا على الحمرة. يعني والله صوتي ما حلو. عادي يلا سلكوا الله عليكم. هاي حمرة. التنمر بالتعليقات، تنمر. لا للتنمر، لا للتنمر. نسوي مظاهرات. هاي اختي تريد تحكي. نسوي مظاهرات. لا للتنمر. مكتومة. اختي تريد تحكي. احكي. هلا اونيوسيو. اسمها جوجو. جوجو يويو فوفو. اسماء كلاب. اسامي كلاب. صور عدل هو. عذرونا اسامي كلاب. سوي على ايدك، ليش على ايدي؟ وريني ايدك. طبعا شوف الا على ايدي. ايدي اللي تتلوث خايفة. يا شوفوا هذا. طبعا عذرونا على التلويصة بس والله كلش حلوة. كلينكس. هاي هذا ابو النمر، كليش ام النمر جيب كلينكس. هذا بدولار. بعدين كلينكس. يلا عادي بعدين اغسلها. تعرفي تقحقحين هو هيك الفيديو. هذا همينه حمرة. هذا حمرة كليش كافي ترى الحين هواي. يلا هم على ايدي انا ضحية. انا هاي شو اسمه؟ بدولار. بدولار دقيقة. لا مو لهالدرجة. دولار؟ يعني شو تريد ربع مشقي؟ لا دا اقول اغلى ايش بيك؟ هاي قراصة ام الوردة تشبهني. لا يا ام العدد لا نهائي. ها عدد لا نهائي. والله هاي والله طلعتوا مثقفين من وراي. وهذا صبغ اظافر اسود. عندنا عزا ونزدي. ونزدي؟ لا عزا. عزا. خل اجربه، راح اجربه. دلوقتي يوقع ترى حلو. هذا بربع مشقق. كافي ايش كتبتونا بالربع مشقق؟ هذا مارك عيني. ماركة؟ هذا من باريس جبته. باريس، لا من فرنسا. فرنسي فرنسي. صور عادل انتي. ترى فرنسي. رفعي. وش ويتي؟ ترى هو طالع. اوقفوا يلا هيك هيك. Bonjour. شوفوا اللي عيب على صوتي بهذا ارجع براسه واسوي راسه طماطم. على كيفك؟ انا اعتذر على وكاحتها، شو اسوي وكحه مو بيدي، مو بيدها قصدي. اسفه اعتذر. هيك اللي يصور هيك. يلا خلي احط اوقفوا لا تشتتوني ترى. عندنا عرس عندنا، لا تصبغي كامل عرس. هالجواري شوفوا هذا هاي شنو هذا ابو المطار هو هيك اللي يمشي؟ على كيف ستنا حسن. طبعا هذا بألف. حسين وعلى يدي. هذا بألف، زين لا تعلقون. هذا بألف. الفيونكة مال تليفوني والله. Bye bye يلا كل ما خلصت الاغراض بعد منى. لا خلصت. ها لك البلوز نسينا نجيبه. هسه نجيبه. ثواني اروح اجيبه واجي. طبعا راح اجيب البلوزات. بلوز واحد ولا بلوز؟ هو بلوز واحد يعني كلمة. هذا هو بلوزي. قولوا لي شنو رايكم بيه. طبعا انا جدا عجبني والله الصراحة. مال كروسموس. مال كروسموس. لا مو مال كروسموس. هسه اجيب لكم جاكيتي. انتي سبتي ما ترى الفيديو خاص بي. يلا سوي الخاتمة بس. Bye bye. سلموا عدل. يلا bye bye Bye. وتسووا لي كليتهم والنظر. Bye.